صباح الخير بناتي، كصبحتوا لاباس؟ بخير، صحيح لاباس، اموركم هانيه. المهم نشارك معكم فطيره ديال نهار الاثنين. هنايا حمارت بريريد ديال اتاي، شوية ال confiture، زبيده بلديه وخبيز. صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحتكم مزيانه، اموركم هانيه، كلشي بخير. المهم اليوم نوجد معكم غديوتي. عندي هنايا طريف ديال الدجاج، الصدر وجنيح. هنا عندي البطاطا وكرعه courgette، عندي العطريه، البصل، سكينجبير، الخرقوم والملحه والثومه والبصله. خلاص غنوجد معكم غديوتي. ايوا يا بنياتي، انا درت العطريه كاملة، البزار، سكينجبير والخرقوم والملحه والثومه والقزبر ومعدنوس، وغنزيد واحد كاس معامرش ديال الزيت، ما بين زيت العود وزيت العادية. بسم الله. وغنزيد معاهم كاس ديال الماء ونرد يتشحر ونرمي الخضرة ان شاء الله مباشرة، حيت كلشي كيطيب دقه واحدة. غير بغيت نقول لكم البنات، هذا الخرقوم عود واش غير انا ولا نتوما؟ انا كنشريه وكنطحنو على يديا، ولكن الصفوريه ديالو جاتني في شكل، ما كتبغيش تحيد من الحوايج، ما كتبغيش تحيد من اليدين. واش كيزيدوا، واش كيسقيوه بالخرقوم ديال الكاغط ولا الله اعلم، ما تفهمش ليا. كان الخرقوم البلدي على مزيناتو، فيه الريحة، فيه سميتو، ما عرفتوش مالو تاني هاد الايام. لا اله الا الله محمد رسول الله. البنيات تيتشحر هذا خاطرو، غنخليه حتى تينشف الماء، داك الماء كاس الماء اللي كبيت يتشحر مزيان. عاد كنزيد الخضرة، نزيد الخضرة ونبلل ونسد. تبارك الله عليكم. هانتوما البنات، دابا انا بللت ورميت الخضرة. كندير البطاطا في جنيب والقريعه في جنيب باش ما يتخلطوش ويولي كلشي مرون. تتحطي كل حاجة بوحدها. انا نسد عليها. الغديوه طابت البنات، جات محمضه على مسيناتها مع هذاك الحامض اللي درت ليها. سمحت ليا. القريعه طابت، القطيفه طابت، نخليها تغمر شوية ونطفي عليها. وتبارك الله عليكم، وما تنسوناش من les likes. غنبدا عليكم فرشكم بالرضا. هذا هو غدانا، ها هو طاب. شليضه ها هي صاوبناها، ال dessert ديالنا خبيز. نتوما مالي الخير، اللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال.